هادشي هو المكنسه ديال المصران والمعده. الشطابه، الجفاف هو هذا هو المصران. جبتي هو هذا طبيعي. خليها تتكلم على خاطرها. 3 ايام هذه اللي قلتي انت التجربه. المهم طريقه الاستعمال هو تستعمليه ورا الاكل. تفطري مثلا تعودي نص ساعه اللي تشربي نص لتر من الماء. ملي تشربي نص لتر من الماء عاد بها اللي تاخدي كل شاره منه اللي تعدليها مع كاس من الماء ولا هي تشربيه وتفوتي نص ساعه مولي تشربي نص لتر من الماء مده 3 ايام. هذا كما انتي نقاء المصران والتجريه. ومن بعد راك تعمليه الطريقه اللي بغيتي انتي. مره واحده ديك 3 ايام لا ولا عاد بداك يعود هو فطورك، يعود هو عشاك، يعود هو غداك. فيه سبيرولينا، فيه انواع كثيره من نوع الفطر. فيه هو اللي فيه سبيرولينا، فيه الفطر ريشي، فيه توابل.